فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي ما تزعلوه والله ما تزعلوا. لا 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 ربنا يبارك فيه. والله ما تزعلوا يا شيخ محمود. ربنا يبارك فيه. هو اللي اختاره. ربنا يبارك فيه. فليعبدوا صدق الله العظيم. الفاتحة. شحات قرآن.com